عرفتوا شنو هو؟ راه اكفس plan وتكون داير مع صاحبتك وما يكونش ال transport. ضارب جبده على رجليا الدراري. عرفتوا شنو هي ضارب جبده على رجليا؟ جبده باش نتلاقى انا وياها اليوم. اول مرة غادي نتلاقى انا وياها، راه هي تتسنى لي لهيه. انا نشارك معكم هادشي واخا ما تنشاركوش مع عباد الله، ولكن نقولوا تبارك الله راه قاوريه، ما تفهمش، هي قاوريه ولكن مسميه راسها عربيه، لحقاش قالت لي غنسمي راسي سكينة على ودك. المهم الدراري دعيو معايا بالتيسير، تقدر تقاد ليا مسائلي ووريقاتي. خليكم معايا، انا ملي نوصل عندها نوريها لكم. المهم الدراري انا وصلت عندها، نقطع الشانطي مع ساكنة في عروبيه. دابا اغلبية الهوتات ديال القوريات خاصك تمشي للعروبيه، فهمتيني؟ دخلوا les applications ديال ازار واللعيبات تدبر على راسك. قربت لعندها الدراري، فرحانة تتبان ليا من هنا فرحانه، راه جالسة مع عائلتها ومسائل، مستقبليني كاملين. ماشي هاي، تسناو تسناو. متنساوش الدراري بارطاجيو هاد اللايفات باش نبقى ندير لكم فيديوهات معاها. دوز انت دوز، انا نقطع عندها. المهم الدراري غتصدموا، والله حتى غتصدموا بياسه. انا وصلت عندها. اي شد روحك مليح. سكينة سكينة اجي. هذا مالو هذا؟ اقعد يا زلمة، مالك؟ هذا اش كيدير هنا؟ هذا روق شوي، اقعد شوي. هذا ما عرفتش اشنو كيدير هنا، هذا مالو؟ اش جابو؟ سكينة تتاكل يا بنت الحرام. صافي هادي اجي عندي. ايه بنت الحرام طلعتي غداره.